بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في الحلقة الثالثة من سلسلة المواضيع الإنشائية الخاصة بالأولى بكالوريا، واللي عندها ارتباط بالمؤلفات بثلاثة اللي كتقراوهم: لا بواط ميرفي، أونتيغون et le dernier jour d'un condamné. الحلقة ديال اليوم غنشوفوا فيها لو تام ديال لا بين دو مور، غنشوفوا كيفاش نصاوبوا النص حجاجي في هذا الموضوع هذا، شنو هي الحجج والامثله اللي نقدروا نستعملوا من اجل اون برودكسيون ايكريت اللي تكون ناجحه وكتوافق بيان سور المعايير ديال الامتحان الجهوي. دائما كنقول لكم بان لو بلان اللي كنعتمدوا في لي برودكسيون ايكريت وفي الحلقات ديال هذه السلسله هو لو بلان سامبل. علاش؟ لانه لو بلو سامبل بارمي لي بلان اللي كاينين باش نسهل عليكم. بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوش الحلقات الاخرى، هو غيطلع عندكم لو لين الفوق الشاشه هنا، ضغطوا عليه، شوفوا الحلقه الاولى والثانيه، وشوفوا كذلك المنهجيه ديال كتابه نص حجاجي سولون لو بلان سامبل. لنبدا الفيديو ديال اليوم على بركه الله. شيرز élèves، الموضوع ديال اليوم اللي هو لا بين كابيتال عنده ارتباط وثيق بالكتاب ديال اونتيغون وبالكتاب ديال لو ديرني جور دان كونداني، باعتبار ان اونتيغون الى ايتي كونداني ا اتر اونتيري فيفونت، يعني تحكم عليها انها تدفن حيه، ainsi que le condamné du livre Le Dernier Jour d'un Condamné, وحتى الشخص المدان في le livre ديال Le Dernier Jour d'un Condamné, il a été exécuté donc devant la foule dans la grande place. هذا الشيء علاش هذا الموضوع هذا مرتبط بجوج ديال الكتب اساسيه وكان واجب علينا اننا نطريطوه. كيقول لو سوجي اللي جا في الامتحان: Force est de constater que la peine de mort en tant que châtiment légal a été appliquée depuis longtemps. يعني من الملاحظ بشكل واضح أن عقوبة الإعدام هي واحد العقوبة اللي تم عقوبة اللي هي ليغال، يعني أنها قانونية واللي تم التطبيق ديالها منذ القدم. Actuellement, cette peine capitale est le sujet de plusieurs demandes qui souhaitent son abolition. يعني ولكن حاليا هاد لا بين كابيتال ولا هاد لا بونيسيون هادي كتعتبر موضوع عدة طلبات ولا دعوات من اجل الالغاء ديالها. كو بونسيفو؟ يعني فاش غنجيو نديكورتيكيو ان بتي بو بور ديكورتيكي سو سوجي لا، غنلقاو بان لا بروبليماتيك هي واش انت مع لابوليسيون ولا لانولاسيون دو لا بين كابيتال ولا مع الابقاء ديال لا بين كابيتال، واش بغيتيها تبقى ولا انت من الناس اللي كيدعوا للالغاء ديال عقوبه الاعدام. وهذا هو بيان سور لا بروبليماتيك ولا هذه هي لا بروبليماتيك كو نو دوفون تريتي في هذا لو سوجي هذا. خصني نعطي لو بوين دو فيو: اسكو donc je demande l'abolition de la peine capitale ou bien donc je souhaite que cette punition reste dans le système judiciaire bien sûr. Donc غنبداو اول حاجه كما ديما بالمقدمه ديالنا. Donc pour faire un petit rappel في المنهجيه ديال لو بلان سامبل دائما كنقول لكم بان il faut faire une introduction اللي فيها donc la reformulation. La reformulation كنعني بها واحد التوطئه ولا تقديم ولا تمهيد لو سوجي اللي انا غنهضر عليه، كتكون عباره على ديفينيسيون ولا كتقديم الموضوع، زائد لو بوين دو فيو بيرسونيل، زائد لو لين دو باساج، يعني داك لو لين اللي كيمكنني انني ندوز للعرض بكل سلاسه. دونك غنشوفوا هذا الشيء في المقدمه ديال اليوم. بالنسبه لا بارتي reformulation، depuis l'éternité يعني منذ الازل la peine de mort a été appliquée pour punir les criminels les plus cruels. يعني أن la peine de mort تطبقات من أجل عقاب ولا تطبيق العقوبة على المجرمين الأكثر عنف والأكثر دموية. En prétextant que cela est la manière la plus efficace pour contrôler les crimes et les criminels. Donc وهذا الشيء كامل بحجة أن هاد لا بين كابيتال هي انجع وسيله، يعني احسن وسيله، هي الوسيله لا بلوز افيكاس بور كونترولي من اجل التحكم في لي كريم، يعني في الجرائم وفي لا كريمينال وفي لي كريمينال يعني المجرمين. يعني بالنسبه للناس اللي كيطبقوا هذه العقوبه دي كيقولوا بان هذه العقوبه هي انسب عقوبه من اجل التحكم في الجريمه والمجرمين. دونك هنايا درت اون غوفورمولاسيون، حطيت واحد التوطئه للموضوع اللي انا كنهضر فيه. كيجي دابا لو بوين دو فيو بيرسونيل. كتلاحظوا ان لا ديفينيسيون بديتها افيك دونك اون لتر ماجوسكول، ساليتها افيك ان بوين، وكنهبط للسطر وكنبدا عاوتاني افيك اون لتر ماجوسكول لو بوين دو فيو. دونك كنبدا افيك ان كونيكتور لوجيك كي مونتر كو سي ان بوين دو فيو. دونك ا مون افي يعني في الراي الشخصي ديالي cette punition n'était jamais efficace en plus qu'elle est inhumaine. يعني بالنسبه ليا هاد لا بونيسيون هادي ما عمرها كانت دونك efficace ناجعه، زائد انها عقوبه لا انسانيه ولا منعدمه من الانسانيه. دونك هنايا ابتداء من هاد الانطلاقه من هذا الراي الشخصي ديالي
كنعبر لو ليكتور ولا القارئ ولا المصحح انني غنكون ولا غنوقف مع الناس اللي كيدعيو الى الغاء عقوبه الاعدام. ماشي بالضروره داك الطريقه التقليديه ديال ا مون افي جو سوي بور ولا مون افي جو سوي كونتر، نقدر نعبر عليها بجمله اللي الفهم ديال داك الجمله كيعطينا دونك الموقف ديالي، واش انا مع ولا انا ضد، بلا ما نستعمل داك جو سوي بور ولا جو سوي كونتر باش نعطي جماليه اكثر للانتروداكسيون ديالي. دونك اون فوا حطيت لو بوين دو فيو غندوز بيان سور لو لien de passage. Le lien de passage, quels sont alors mes arguments pour ce point de vue? Donc une question, c'est une phrase interrogative. وهاد la phrase interrogative les réponses ديالها غيكونوا bien sûr هما les arguments اللي غادي نحط في لو ديفلوبمون، وبالتالي هكا كنكون خلقت واحد الجسر ولا واحد الرابطه ما بين المقدمه ديالي وما بين العرض باش ندوز بسلاسه وما يكونش هناك تقطع في الموضوع. ندوزو دابا نشوفوا les arguments اللي نقدروا نخدموا بهم هاد لو سوجي هذا. Donc le développement, كما كتلاحظوا دائما le premier argument c'est sous forme d'un paragraphe كنبداه بان كونيكتور لوجيك دو كلاسمون. في الوسط ديالو فاش كنسالي لارغومون ديالي كندير بوين فيرغول، كنبدا افيك اون لتر ماجوسكول وكندير ان كونيكتور ديكسبليكاسيون داكور ولا دو كونسيكونس وكنعطي ليكزامبل، بحيث ان كيكون هذا ليكزامبل هذا هو حاله خاصه ديال هذه الحاله العامه اللي عندنا، لان لارغومون كيكون عام كيكون فضفاض او ليكزامبل كيكون بيان بريسي كيكون محدد وكيكون خاص. نشوفوا ليكزامبل الاول بلوتو لارغومون الاول اللي استعملته. دونك لا بين دو مور، باردوني موا هنايا une faute de frappe, donc c'est la peine, ce n'est pas le peine. Donc la peine de mort est une punition irréversible. يعني هاد العقوبة ديال الإعدام هي عقوبة لا رجعية، ما نقدروش أننا نتراجعوا عليها. une fois كنطبقوها صافي ما نقدروش نصلحوها ولا نقدروا أننا نلغيوها. دونك غير قابلة للإلغاء. irréversible كنقصدوا بها غير قابلة للإلغاء. ce qui ne laisse aucune chance de corriger l'erreur après son exécution. يعني بما أنها غير قابلة للإلغاء هذا ما كيخلي لنا حتى فرصة أن نصلحوا الخطأ إلا ارتكبنا هذا الخطأ هذا في حالة التطبيق ديالها. une fois كنطبقوها إلا كان خطأ في التطبيق ديالها يعني أننا قتلنا الشخص اللي هو بريء، كنكونوا ما قادرينش أننا نصلحوا هذا الخطأ وكنكونوا بالعكس حنا ارتكبنا جريمة أننا قتلنا شخص بريء. دونك هذا هو لو بروميير ارغومون ديالي بيان سور. دونك دابا غنحاول أنني ندعم هذا الارغومون هذا افيك ان اكزومبل. دونك قلت اون ايفي باش نبدا في ليكزومبل ديالي plusieurs fois la vérité d'un crime est révélée après l'exécution des prétendus coupables. يعني شحال من مره الحقيقه ديال واحد الجريمه ولا دونك ولا الاعتراف في واحد الجريمه ما كيبان حتى مور ما كنعدموا هذاك الشخص اللي كنا كنظنوا انه هو المجرم. دونك لو بريتوندو كوبابل يعني هذاك الشخص اللي كنا كنظنوا انه مجرم، يعني حتى كنقتلوه ونساليه وكنطبقوا عليه حكم الاعدام عاد كتبان الحقيقه اللي ما كانتش باينه قبل من الحكم عليه. Or, elle est finalement innocent. يعني وقتناه هو شخص بريء. Donc innocent يعني شخص بريء. Dans ce cas, l'erreur judiciaire est irréparable. يعني في هذه الحالة هذا الخطأ القانوني هذا اللي ارتكبناه هو خطأ غير قابل للإصلاح. دونك هذه هي هذا هو أول أرغومون اللي كنقدروا أننا ندافعوا به على ضرورة إلغاء عقوبة الإعدام. دونك هكا غنكونوا طريطينا لو بروميير أرغومون. ندوزو دابا نشوفوا لو دوزيام أرغومون. Alors, pour le deuxième argument, donc toujours je mets un point, donc je reviens à la ligne et je commence par une lettre majuscule avec un connecteur de classement donc qui montre que c'est le deuxième argument. Donc ensuite, la peine de mort est prétendue comme un bon moyen pour maîtriser les crimes violents. يعني la peine de mort تعتبر ولا كاينين الناس اللي كيعتبروها بحال واحد الوسيله مزيانه ولا ناجعه باش اننا نتحكموا في الجرائم اللي هي عنيفه. داكوغ. Or, ce genre de crime a toujours existé malgré l'application de cette punition. ولكن الملاحظ أنه واخا كنطبقوا هذه العقوبة ديال الإعدام، هذه الجرائم العنيفة ديال القتل والاغتصاب وما إلى ذلك اللي كتستوجب دي فوا عقوبة الإعدام كنلاحظوا أنها مستمرة واخا كاين عقوبة الإعدام. وبالتالي واش هاد عقوبة الإعدام هي ناجعة؟ بالفعل دونك الجواب هو أنها غير ناجعة، لأن كانت ناجعة ما كانش غادي يستمر هذا النوع ديال الجرائم هذا. Donc, c'est le deuxième argument. Donc, c'est que la peine de mort elle est prétendue comme un bon moyen pour maîtriser les crimes. Donc, or, ce genre de crime a toujours existé malgré l'application de cette punition.
الوغ باش نعطي ليكزومبل هنايا استعملت دونك كيما كتشوفوا دائما بوين فيرغول pour mieux comprendre يعني غندخل ليكزومبل ديالي les criminels savent bien qu'ils risquent la peine capitale يعني شحال من مره كتلقى المجرم عارف ان الجريمه اللي كيرتكبها كتستوجب الاعدام وانه يقدر يحكموا عليه بالاعدام داكوغ mais cela ne les a jamais retenus d'exécuter leur crime ولكن واخا هكاك ما عمر هاد الخوف ولا ما عمر هاد المعرفه ديالو بان الجريمه ديالو كتستوجب حكم الاعدام قدرات انه تحبسه من فتش الجريمه ديالو وبالتالي واش هذه عقوبه ناجعه في نظري هي عقوبه غير ناجعه وكيكون هذا هو لو دوزيام اكزومبل avec l'argument. Alors, le dernier argument utilisé, donc finalement, donc d'abord عرفنا الطريقه كيفاش دائما كما كنقولوا le paragraphe point la ligne donc je mets une lettre capitale هنايا ولا majuscule finalement donc هاد le connecteur ça montre que c'est le dernier argument ديالي la peine de mort fait souffrir les membres de la famille du condamné يعني ان عقوبه الاعدام كتخلينا اننا نعيشوا العائله ولا افراد العائله ديال لو كونداني ديال داك الشخص المحكوم بالاعدام كنعيشوهم دونك اون لي فيزون فيفغ لا دولور اي لا تريستيس دو لا بيرت دان بروش كنعيشوهم داك الالم وداك الحزن ديال الفقدان ديال شخص قريب وشخص عزيز مع العلم انهم هما ما داروا حتى حاجه الوغ ils sont punis aussi malgré qu'ils sont innocents يعني هاد العقوبه هذه ما كنطبقوهاش غير على داك الشخص اللي ارتكب الجريمه الى في حالات الا كان هو المجرم ولكن كنطبقوها على حتى على لونطوراج ديالو حتى على داك المحيط ديالو اللي قريب يعني الابناء ديالو الاولاد ديالو الابوين ديالو اتسيتيرا يعني هذه العقوبة هذه بحد ذاتها هي عقوبة لا إنسانية لأنها عقوبة ظالمة لأن الأصل في العقوبة هو معاقبة الشخص المذنب في حين أن هذه العقوبة هذه كتعاقب حتى أناس اللي هما أبرياء وما داروا حتى حاجة دونك باغ اكزومبل دونك هنا ساليت لارغومون ديالي هنا غنبدا ليكزومبل باغ اكزومبل دون لو ليفر لو ديرني جور دان كونداني اختاريت هنا انني نعطي مثال من لو ديرني جور دان كونداني لو ليفر اللي انا قريته لاننا هو اقرب حاجه لينا واقرب مثال لينا من الامثله اللي نقدروا نعطيو دونك لا مور دو كونداني يعني الموت ديال لو كونداني اللي عندنا في لو ديرني جور دان كونداني laisse deux femmes et une petite fille dans une immense tristesse دونك الموت ديالو والرحيل ديالو غادي يخلي جوج ديال النساء اللي هي الام ديالو اللي هي امراه كبيره مسنه ومريضه والزوجه ديالو اللي حتى هي صحيحتها على قد الحال اي اون بوتيت في واحد البنيته صغيره اللي مازال ما عارفه والو يلاه غتحل عينيها في الدنيا وغتلقى راسها بدون اب غتخلي هاد ثلاثه ديال الاشخاص دون اون immense tristesse يعني في واحد الحزن اللي هو عميق واحد الحزن اللي هو كبير سورتو كيل اي لو سول ا بروندر سوان ديل يعني خصوصا ان هاد لو كونداني هذا كما فهمنا من لو ليفر انه الوحيد اللي كيقابل هاد العائله هذه وكيرد باله عليها وهو المعين الوحيد ديال هاد الاسره هذه وبالتالي الرحيل ديالو غادي يشكل صدمه لهاد النساء بثلاثه وغادي نعذبوهم كما عذبناه حتى هو بهذه العقوبه وبالتالي هذه العقوبه هي عقوبه ظالمه بالنسبه ليا كنكون هكا ساليت لي زارغومون بثلاثه ديالي ندوزو دابا نشوفوا الخاتمه ديال هذا النص الموضوع الوغ بالنسبه للخاتمه لا تكنيك ديال الخاتمه ديجا شرحتها لكم كنقول لكم بان il faut rappeler les moments forts ديال لا برودكسيون ديالي يعني خصني نعاود نذكر باقوى اللحظات اللي هضرت عليها واقوى اللحظات هما لي زارغومون كنعاود نهضر على لي زارغومون لكن بطريقه مختصره ما كنديرش التكرار دونك غادي تشوفوا كيفاش كنقدر نهضر عليهم بلا ما نكرر الكلام ديالي وفي نفس الوقت دونك كنكون حطيت في الواجهه مره اخرى داك لي زارغومون وكنخرج بواحد الخلاصه انني انا على حق يعني انني ما غلطش في داك لو بوين دو فيو اللي خديته استنادا على هذا الشيء اللي شفنا كامل في العرض دونك هنايا لا كونكلوزيون كنبداها دائما بور كونكلور ولا بان كونيكتور ديال لا كونكلوزيون لا بين دو مور ني با ان موين بور كونترولي لا كريميناليتي يعني كنقول بان هنايا لا بين دو مور ما عمرها كانت وسيله من اجل التحكم في الجريمه اون بلوس كيلي ايريبارابل زائد انها غير قابله للاصلاح في حاله ولا الخطا ديالها غير قابل للاصلاح في حاله وقوع خطا قضائي dans le cas d'une erreur judiciaire et c'est une punition inhumaine qui fait souffrir des innocents وهي واحد العقوبه اللي لا انسانيه اللي من خلالها اناس ابرياء كيتعذبوا كتلاحظوا انني هاد ثلاثه ديال لي زارغومون اللي خدمت بهم هما اللي عاودت هضرت عليهم هنايا ولكن بطريقه مختصره بحال درت لهم تلخيص دو لا نيسيسيتي يعني من هنا جات الضروره ديال الالغاء ديالها دونك دو لا نيسيسيتي دو لابولير
et de la remplacer par d'autres punitions وخصنا نعوضوها بعقوبات وحده اخرى poussant le criminel à repentir اللي تقدر تخلي ان لو كريمينال يعني ان المجرم يفكر في التوبه دونك اغوبونتيغ يفكر انه يتوب ويتخلى على الطريق ديال الاجرام اللي هو خداه. هكا كنكون خدمت واحد الخاتمه اللي كتوفر فيها العناصر ديال الخاتمه اللي مزيانه وكنكون ساليت نص الموضوع بصفه نهائيه. كنتمنى اعزائي التلاميذ هذا الشرح هذا وهذا الموضوع يكون فادكم. دائما من اجل التواصل كنقول لكم تواصلوا معايا من خلال لي كومونتير. الى عجبكم المحتوى ديال هذا الفيديو خليو لايك باش تبارطاج اكثر وباش توصل لاكبر عدد ممكن من التلاميذ حتى هما يستافدوا. Pour ma part, je vous remercie d'avoir suivi cette vidéo. كنقول لكم الى اللقاء في حلقه مقبله من سلسله المواضيع الانشائيه الخاصه بالاولى بكالوريا. السلام عليكم.